السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد اجمعين. بسم الله نبداو. اول حاجه اليوم الجمعه، الروتيني. اول حاجه درتها هنا عندي حبه تاع بطاطا حلوه، نغسلهم مليح ونديرهم كيما راكم تلاحظوا كل حبه وحدها في الالومنيوم. نلويهم بغايه، نديرهم في سنيوه ونشعل عليهم الفرن ونقصلو ونخليهم يطيبوا. واليوم رانا بالجمعة، غادي ندير معكم البركوكس. مع اللي راه البرد نحتاج فيه إلى هذه الخضر: البصل والجزر والبطاطا والكابوية الحمراء والتوابل، مغرف كبيرة، ملعقة كبيرة راس حانوت وفلفل أحمر وفلفل أسود والكركم والطماطم تاع الحب، وأنا عندي راهي مطحونة. ونحتاج أيضا عندي هادو دايما نقلو الكبد ويبقاو لنا القوانص غادي نخدموهم تعمير. دوك ندي الكسكس نغسلو غاية من 3 مرات حتى 4 مرات حتى نصيب داك الماء، يعني ولا صافي ما فيه حتى حاجة. كما نعرفوا البركوكس دايما نصيبو فيه واحد الوسخ هكا يطلع عندنا. هذه هي كما كتلاحظي. دوك نغسلو نعاود حتى نصيب داك الماء كامل ولا صافي. البركوكس انا استعملت هنايا ان بول ديرلك دو بول، يعني عبري على حساب العائلة تاعك. دروك هنا فرغت عليه ماء ساخن جدا وغلقت عليه بهذه الطريقة اللي تلاحظي فيها، يعني ديري عليه غلاق ونخليه حتى يشرب. نروح نحضروا المرق. هنا في المرق بسم الله نحتاج، عندي اطراف تاع الدجاج ودرت عليهم البصل، قطعته بهذه الطريقة خاش كلشي غادي نطحنو، والزيت ونخليهم يتقلاو. نجي نقطع الخضر قطع صغيرة، تبغي ديريهم هكا ديريهم، انا هكا باش يساعدني بالخوف يطيبوا والمرقه ما تنشفليش. هنا دروك بعد ما تقلاو شويه غادي نزيد عليهم الطماطم هذه تاع الحبه اللي راني طحنتها ومستحفظه بها في الكونجيلاتور. شتوني الطريقه اللي درتها. واللي ما عندكش ديري الطماطم تاع الكونسونطري، يعني الطماطم تاع البواطه. دروك ندير الخضر نخليهم كامل يتقلاو. ودرت ايضا هنا الملعقه، نصف ملعقه كبيره تاع ملح. وعندي راس الحانوت، لابد في البركوكس راس الحانوت، يعني فيها عدة توابل مشكلة. ملعقة كبيرة، وملعقة كبيرة فلفل أحمر حلو، ونصف ملعقة صغيرة فلفل أسود والكركم. لا عندك زنجبيل أيضا هنا ما عنديش زنجبيل. نخلوهم يتقلاو غاية. بعد نضيف الحمص، ولا عندك أيضا كاين اللي يديروا فيه الفول. دروك المرق بالماء ساخن تمرقي، يعني ديري كونتيتي كبيرة تاع الماء. هذا هو البركوكس بعد ما نشف. درت عليه الماء ساخن، دروك وليتلو صدتو كامل شرب هذاك الماء الساخن. هذه الطريقة انا نديرها باش ما يديريش بزاف، باش ما نفوروش يعني شحال من مرة. هنا غادي نفورو مرة واحدة فقط. دروك البركوكس راه شغل طاب عندي، دوك نديرو يفور ونجي نحضرو القوانص. عندي فلفل اسود، ضفت له فلفل اسود وضفت ثوم رابيتو، وعندي القزبر، من الأحسن يكون زعما طازج، ودرت راس الحانوت. دروك نزيد ضفت حبة تاع البيض وخلطهم كامل، وبلا ما ننسى الملح. ولا عندك أيضا نعناع أخضر ضيفي أيضا، قطعي فيه النعناع أخضر ولا الفليو، هادو كامل ذو الأعشاب نضيفوهم. دروك نزيد عليه السميد يكون محمص كما اللي درنا الطريقه تاع المقن تحمصناه، ولكن هنا بالزياده تحمصيه كتر. ضفت حوالي ملعقتين على حسب كميه القوانص اللي عندك. القوانص هنا تقطعيهم قطع صغيره جدا. دوك نخلطهم كامل كما راكي تلاحظي.
هنا الخليط راه عندي شوية سائل، غادي نزيد أيضا ملعقة أخرى تاع السميد. دروك ندي هذا الورق الغذائي تاع اللي نديرو فيه الدجاج، غادي نملأ هادو القوانص في هذا الكيس ونحزمو غاية وندير فيه ثقب ونديرو في المرق يطيب. راكم تلاحظوا في هادو الورود الجميلة اللي جابتهم لي ابنتي ملاك، ربي يحفظها ونتمنى لها النجاح والتوفيق في حياتها وفي دراستها هي وجميع زملائها. أنا الصباح قبل ما ندير بركوكس كنت دايرة عجينة تاع الكعك، بعد رحت شكلتها ودهنتها بدروك بالبيض ونشعلت عليها شعلت الفرن ونديرها في الفرن وهو طافي، نديرها تخمر. كما تعرفوا راه البرد والعجينة تاع الكعك دائما نقولكم خلوها تتلصق وطرية، عاونوا رواحكم بالفرينة باش يجيكم الكعك هشيش وخفيف. نخلي لكم الوصفة في صندوق الوصف. دروك جيت نحضر معكم هذه الوصفة مليحة للسعال، للكبار والصغار، سورتو السعال اللي يكون يعني حاد تاع هذا المومو تاع البرد. هنا ندي حبة تاع اللفت، هذه النوعية اللي يكون دائري، نغسلوها ونجي أنا نخويها من الداخل. ديري فيها بهذه الطريقة كما من نديرو البطاطا اللي نبغو نعمروها. هنا دروك من نخوي هذا المكان كما تلاحظي، دوك نديرو هكا في كأس بهذه الطريقة وندير لا كان الاطفال تاعك ما يحبوا زعما لا الكبار، ديري فص تاع ثوم ولا قطعة تاع بصل وضيفي عليها ملعقة تاع سكر وتخليه حتى ذاك السكر يذوب يولي ماء. اما الاطفال ما نعرفهم بلي ما يحبوش الثوم، ما غاديش نضيفوا الثوم. انا غادي نديرها هذه للاطفال، ما غاديش ندير لهم الثوم. ديري فص تاع ثوم ولا قطعة تاع بصل، دروك هذا يتحول الى ماء تعطيه لهم يشربوه على الصباح على الريق وفي الليل قبل النوم، مليح للسعال. دروك هنا بنحضر الدرسة. هذه الدرسة غادي نضيفها في البركوكس. درت فصين تاع ثوم، شوية فلفل اسود وشوية راس حانوت، شوية زنجبيل والكركم اللي عندك والثوم والقزبر عفوا، غادي ندقهم ونخليهم. هاولا البركوكس دروك بعد ما فورته نديرو هنايا نحلو مليح. هنا راه غاية طاب عندي البركوكس راه طايب. دروك غير طيب لي المرقة نروح انا نصفي المرق نصفيه، وهذيك الخضرة اللي تبقى لي ندير عليها نزيد عليها شوية تاع مرقة ونميكسيها ميكسي كل شيء ولا تطحني بالريحة تاع الخضرة. ما بغيش نطحن كامل في المرقة خاطرش كما تعرفوا الميكسر يرجع المرقة شغل بيضة. وهذا هو التعمير تاع المقانص. وانا صفيت الحمص واللفت ما نطحنوش، كما نعرفوا اللفت شويه يصمط المرق والحمص ايضا يبيض المرق. دروك هذه الخضره اللي طحنتها نضيفها لهذيك المرقه ونخليهم يغلو ونقعد نضيف دروك. ودرت هذاك الفلفل الحار ودروك نقعد نضيف في البركوكس نضيفه وهو راه يغلي، المرقه راهي تغلي وراني نضيف في البركوكس على حساب المرق. انا هنا قبل ما كيما نقولوا نطبخوا البركوكس دائما نقصت شويه تاع مرقه ودروك نزيد ذيك العقده او الدرسه اللي درتها. البركوكس راه يغلي راهي هنايا وراني نضيف في ذيك الدرسه وراني نحرك هنايا مده 10 دقائق ونطفي عليه. تعرفوا البركوكس يشرب. هذيك الدرسه كامله زدتها تعطي بنه رائعه في البركوكس. وهنا لصتي المرق تاعك ابيض زيدي ملعقه طماطم مصبره، انا جاني هذاك هو. وراني منقصه قلت لك دائما تنقصي حوالي زوج هكا تاع لالوش تاع مرقه، تخافي كاش ما يشرب لك ولا تكوني مخليه. دروك هذا هو بعد ما طاب دروك
كما تلاحظوا راني نفرغ فيه. وهذا هو البركوكس في صحن التقديم. شاهدكم في الجنة. وهذه بطاطا الحلوة كما كتشوفي. بعد ما خرجتها انا طفيت عليها وخليتها في الفرن. تشد الحمان غاية، تقعد ساخنة. هذاك الالومنيوم هو اللي يخليها تقعد لك ساخنة. ومام لا نسيتيها في الفرن، داك الالومنيوم ما يخليهاش كامل تنحرق لك. وهذا هو البركوكس كما كتلاحظي بالتعمير تاع القوانص او القوانص. وهذا الكعك ايضا بعد ما خرجته. وهذا هو روتيني يوم الجمعة. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوناش بالجيم والاشتراك وتفعيل الجرس الاول تاع الكل. وأستودعكم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.